في دخولنا في منظمة البريكس حتى ندخل في تنظيم آخر غير الدولار، وهذا فيه فائدة كبيرة لاقتصادنا. انتهى دوركم ببلادنا، لا علاقة لنا بكم الآن. لقد سئمنا من الاستعمار الأوروبي لبلادنا. الجزائريون يلفظون فرنسا والغرب. يقضي الرئيس تبون أياما وليالي في الجو مصافحا روسيا والصين أمام أعين العالم، ولا يبالي بعدائه للغرب أو فرنسا. اليوم تبون يقف صامدا بوجه الغرب مع الإعلان عن تبوء جيش بلاده منزلة عالمية. الجزائر، الخطر الذي بات يهدد الغرب قادمة وبكل قوة. الجزائر تقول لا للغرب، الجزائر تقول لا للغرب ونعم لبريكس وتعدد القطبية العالمية وتبعات انضمامها لبريكس. الجزائر، الخطر الذي بات يهدد